أنا مش مجنون بلتحكي بعد شوي قاعد ترفع لمصلحتنا يخلف عليك يا أخي ارفع بتمون بس ما ضليش رخيص والخلاصة من الأخير بدي أحكي لك أنا مش غبي لما تعوم البنزين وتقولي هيك توفير أنا مش غبي كيف تقولي ما عنا مي وبدك تعمل نواوي أنا مش غبي والسلال كتير غاليين ما بيمسوا منا 70 استثمارات بالملايين بالمديونية غرقانين أنا مش غبي غبي